السلام عليكم، معكم مروان، السن 25 سنة، الصفة صانع محتوى، ودابا حاليا كاين في مراكش. الفكرة هو صراحة دابا انا ديما كنعمل المحتوى هكا، فهمتي؟ يعني انا المحتوى ديالي اسعاد الناس، ياك؟ واليوم جاتني فكرة فرق الورد وصافي. ما شو انا ما صراحة ما كنحتفلش انا بعيد الحب ولا بهذا الشيء هذا، يعني غير جاتني فكرة حيت انا كصانع محتوى بغيت نفرق الورد ونفرح الناس وصافي، وهذا الشيء اللي كاين. وديما انسان والحب، شوف الحب هو اصلا خلق فينا، فهمت؟ يعني حنا كانسان، الانسان بلا حب راه ما كيكتملش. داكشي من عند الله، الاسلام كامل، المبادئ وداكشي كلشي على الحب، فهمتي؟ يعني الحب ديما كاين، حب الله، حب الوالدين، حب الزوجه، حب الاخت، قلوب الله. وتحياتي، وديما الحياة جميلة وانتم اجمل. السعادة سرها الفرحه، والفرحه سرها السعاده. صراحة الناس كيفرحوا، راه شوف الناس كيفرحوا بحاجة بسيطه، راه حاجة شو راه غير ابتسامة في وجه اخيك الصداقه، يعني غير الا ابتسمتي شي واحد. دابا انا بعض المرات كنمشي لعند الناس كيكونوا مقلقين، كنبتسم معاهم كيفرحوا عادي، ماشي ضروري تعطي شي حاجة كبيرة ولا شي حاجه، فهمتي؟ يعني الانسان خصك غير تكون انت مبشور وديما ضاحك وفرحان ومتفائل بالله، وراه ربي يسهل لك. الا بغيتي الخير للناس راه ربي غيسهل لك وما عمرك تخيب. وتهلا في الوالدين، الوالدين ضروري الشيء، رضا الوالدين كيبدل الحياة. والاحلام ديما سعاو الاحلام ديالكم، ما تستسلموش والله، وراه غتوصلوا ان شاء الله. وتحياتي وكنحبكم كاملين، نقول لكم كنحبكم وتحياتي، وراه كنبغيو الخير للناس كاملين، راه ما كنكرهو حتى شي واحد، وحق الله العلي العظيم. الله يسهل لاي واحد بهذا العالم كامل، وتحياتي.